إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد في مقام آخر: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم.